السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هزل فلون سالي تو الموند من موقع immigration-6dz.org. نحييكم إن شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم حبيت ندير فيديو راح يكون شوية طويل نحكو عليه على لونتري اكسبريس. دونك أول حاجة اللي نحكي عليها هي نقاط الشروط. كيما على بالك لازم يكون عندك فوق 67 بوان باش تقدر دير لونتري اكسبريس، سينو ما تقدرش. دونك باه تحسب 67 بوان هادو عاود تدخل الموقع هذا وراح تلقى كيفاش تحسب لي 60 بوان هذا. مينيموم لازم يكون عندك 67 بوان من 100 نقطة. كي كان جبت كانت عندك فوق ال 67 بوان، دونك نروحو نحسبو الحاجة الدوزيام هي نقاط السحب. كاين نقاط شروط اللي حكينا عليها، قلنا 67 بوان مينيموم. راح تعاود تولي تدخل الموقع هذا تشوف كيفاه تحسبهم. نروحو نحسبو نقاط السحب هذه تاع ليكستراكسيون. كي دير البروفيل ديالك في لونتري اكسبريس لازم يكون عندك السكور تماك، يعطولك واحد السكور. السكور هذا لازم دو بريفيرونس يكون مليح. الا عندك كان تري بون سكور دونك سمانه ولا سمانتين يبعثولك لانفيتاسيون. دونك على حساب السكور ديالك تاع نقاط السحب. كيفاش نحسبوا السكور تاع نقاط السحب؟ هاي سهله بزاف. نروحوا موقع وزارة الهجرة الكندية والمواطنة هي سي سي، نكتبوا باغ سي سي كندا، ولا هذا هو الموقع، ولا تقدر تكتب باه تروح ديريكت السجل سي جي كندا. هنا تقدر تحسب السيستم دو كلاسمون جلوبال. هذه هي فوالا خط هم لي كريتير اللي كاينين. دونك هادو هما لي كريتير. حنا نديرو باغ اكزومبل نبداو إلا راك ماريي ولا ديفورسي ولا سيليباتير، ليسونسيال تخير وحدة منهم. شحال عندك في اللاج؟ دونك باغ اكزومبل نقول عندي 33 سنة. لو دي او سيتادير ليكيفالونس تاع الدبلوم ديالك. قبل ما تجي المرحلة هذه لازم تعرف بلي لازم دير معادلة شهادة ولا تقييم شهادة. إلا حبيت تعرف واش هي معادلة شهادة ولا تقييم شهادة عاود دخل الموقع هذا. بلا هذه ما تقدرش دير لي ديمارش لكندا، لي ديمارش تاع لونتري اكسبريس لكندا. دونك لازم تكون في يدك لو دي او، ولازم يكون في يدك ثاني لي تيست لينغويستيك، سواء التي سي اف ولا التي اف ولا الايس. هادو لازم يكونوا في يدك، سينو قبل هادو ما تقدرش دير والو. دونك كي راح تبدا في السي جي لازم يكون عندك لو دي في يدك ولي تيست لينغويستيك في يدك. اوكي، حنا نقولوا عطات لنا نديرو باغ اكزومبل ميتريز. اوكي، ايكيفالونس تاع ميتريز. سيرتيفيكت كارد ديبلوم كنديان، هادي نديرو نو. هادي تاع لي لونغ، دونك نقولو وي. إلا عندك لي تيست لينغويستيك قول وي. نبداو باغ اكزومبل نبداو بالتي اف كندا. دو بريفيرونس يكون عندك ان تري بون ريزولتا هنا، تري بون سكور. إلا كان ضعيف سي كيفاش تجيب خير. إلا كان عندك سي دو سي ان جيب سي دو. إلا عندك بي دو سي كيفاش تجيب سي ان. دونك كل ما يكون التست ديالك مليح كل ما يطلعوا الحظوظ ديالك باه يبعثولك باه طيح في ليكستراكسيون ديريكت. اوكي، احنا نديرو الباريكون سكور هذا. نتا تبع واش كاين في الورقة تاع الريزولطا تاع التي اف ديالك. انا قالك الى عندك تيست واحد اخر نقولو ايه جوزت الايلتس. دو بريفيرونس ثاني تجوزهم في زوج من تي سي تي اف كندا ولا تي سي اف. وتزيد الى كنت تعرف شي اونجلي زيد جوز اونجلي مليح تربح كالك بوان. دونك دو بريفيرونس جوز. انا نقول 6 7.5 6 and 7. اوكي، نتا تبع واش كاين في لي ريزولطا ديالك في لي تيست. ليكسبيريونس هذه تقدر إلا حبيت اقرا ليسونسيال لازم يكون عندك ليكسبيريونس بروفيسيونال. احنا نقولوا عندنا 3 زون. هذه في كندا لا سمحولي، هذا إلا عندك ليكسبيريونس ترافاي في كندا. دونك حنا نديرو اوكان. هنا قالك إلا عندك ليكسبيريونس بروفيسيونال في البلاد ديالك
في الجينير دو كومبيتونس سوا زيرو ولا في الأ ولا في البي دو لا سي ام بي كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون. لازم تعرف قبل ما تجي المرحلة هذه لازم تعرف السي ام بي ديالك. إلا ما لقيتوش في الجينير دو كومبيتونس سوا زيرو سوا أ سوا بي دونك ما درنا والو، لازم تلقاه هنا. اوكي لازم قبل ما تجي الخطوه هذه نورمالمون تعرف واش معناتها السي ام بي، سينو عاود تدخل الموقع وتشوف واش معناتها السي ام بي. دونك حنا نقولوا عندنا 2 زون. هذه بوسيديفون كنديان. دونك هذه نديرو نو. هذه نوفر دومبلوا افيفون نوفر دومبلوا فاليد دونك اسم المارشي كنديان. هذه الا جاتك نوفر دومبلوا من كندا ولي زوفر دومبلوا راه لا ماجوريتي كامل راهم يسرقوا ويخدعوا في الناس، يقول لك نجيب لك نوفر دومبلوا. دير في بالك مليح باه يجيب لك واحد نوفر دومبلوا من كندا كارثه. لازم تكون عالميه ثاني ليتود دامباكت سور المارشي كنديان، ولازم تكون في لي كاتيجوري سواء في لي جينير كومبيتونس زيرو ولا في الأ ولا في البي. ليسونسيال تكون طون بلان اكسيتيرا. دونك او خدمه واحد باه يجيب لك نوفر دومبلوا من كندا ما تامنوش. الا قال لك بلي نجيب لك غير ما تامنوش، ما كان كاع تامنو باسكو خدمه صعيبه بالبزاف. وثاني الا حبيت تجيب نوفر دومبلوا من كندا دير لي ديمارش وحدك، ما تكلش على واحد اخر يقول لك نجيبها لك ومن دونك كاين كيما السيت تاع كيبا كونتاد بوستولي فماك وتهضر مع لي زونتربريز يعيطولك الانترفيو اكسيتيرا. دونك تقدر تجيب سينو ما كان. دونك حنا نقولو ايفيدامون نو. هذه الا عندك ديزينياسيون كاش بروفانس سي اوتوماتيكمون نديرو نو. هذه الا عندك ان نومبر دو فامي ديالك، ان نومبر دو فامي لا بتيت فامي عنده سيتويانيتي كنديان ولا ريزيدون بيرمانون نقولو نو. كالكولي ريزولتا نشوفو شحال نهبطو كامل لتحت. دونك عندنا 473. اللي عنده 473 دونك يروح فاسيل سمانه كون يكون عندك السكور هذا. دونك ليكستراكسيون ديريكت واش معناتها من على كي ديبوزي البروفيل ديالك تاع لونطري اكسبريس تستنى واحد 15 جور ولا تروح لكندا فاسيلمون يبعثوا لك انفيتاسيون وتبدا لي ديمارش واحد اخرين. اوكي اسونسيال اللي عنده السكور هذا ولا فوق السكور هذا صعيب شويه باه تجيبو. الا عندك السكور هذا دونك بصحتك راح تروح لكندا فاسيلمون. فوالا هذه هي نقاط السحب. واش معناتها نقاط السحب؟ هذه هي هما يسحبوا كل نقولوا باغ اكزومبل كل 12 يوم ولا 13 يوم يديروا اكستراكسيون يسحبوا. دونك هذه هي نقاط السحب. وثاني السكور هذا صعيب باه تلحقوا، صعيب شويه. راكو شفتو درت لي تيست لينغويستيك طلعتهم شويه باه لحقت السكور هذا. دونك اللي عنده السكور هذا مبروك عليه يروح لكندا فاسيلمون. هذه الخطوه الاولى. والخطوه الثانيه كي حسبنا النقاط السحب ديالنا لقيناها بلي مليحه بالبزاف، او كما قلت لكم نقاط السحب ونقاط الشروط تخالف. نقاط الشروط ليسونسيال يكونوا في عندك 67 بوان من 100. من نقاط السحب هذه حاجه واحده اخرى. نقاط السحب واش عندها؟ هذه في السيستم تاع لونطري اكسبريس. كيخير واحد من لونطري اكسبريس دونك كل واحد عنده 473 واحد 400 واحد 390. هادو كامل يقبلوهم مي شكون اللي يبعثوا له لانفيتاسيون؟ غير اللي كان سكور تاعو صحيح ومليح. اوكي ومن بعد نروحوا للحاجه الدوزيام لا كرياسيون تاع البروفيل تاع لونطري اكسبريس ولا لا كليجيسي ديالنا. اول حاجه نديروها نروحوا كيف نكتبوا باغ اكزومبل سي كندا. نديرو باغ اكزومبل هذا الموقع الرسمي الوحيد نديرو فرونسي. الا حبيت تعرف اسكو راك ادميسيبل ندراو جديد و تيفيتي مور لا كرياسيون تاع لا كليجيسيت تعاود تعمر واحد الفورميلار واحد لي زيتاب. دونك قبل تقدر ديرهم منها. دير ايميغري دونك نوريلك كيفاه. اونطري اكسبريس اللي تهمنا بور لانستون دير سوميتر سون بروفيل دونطري اكسبريس. ديتيرميني سي فوز ات ادميسيبل. نتا ايفيدامون راك ادميسيبل باسكو درت الخطوات هادو كامل. هم لي كريتير اللي يحسبوهم. دونك حنا
نقولو déterminer votre admissibilité ونبداو نجاوبو على واحد لي كيستيونير. قالك هنا واش من البروفانس لي راك حاب تخيرها في كندا ولا تا ليسونسيال تيريبك. نديرو باغ اكزومبل البرتا، هذا ما تهمش، خير لي حبيتها. دونك نديرو سويفون. لي لونغ اوفيسيال عمرهم كيما عمرناهم في الاس سي جي ولا كيما راهم في لي ريزولطا ديالك. نديرو الايلتس، نديرو سويفون. هنا نديرو وقتاه جبت الشهادة هذه، هي نورمالمون عندها عامين باه تموت. اسونسيال هذه لازم تكون في بالك. هنا نعمرو الريزولطا، نديرو اي 8 7 8 8 ونص. هنا باغ اكزومبل الى عندك كيما قلت لك جوزت التي سي اف وجوزت الايلتس، جوزتهم في جوج باه يكونوا الحروف ديالك ملاح. دونك نقول عندي التي اف ثاني، التي سي اف خيرتها الايلتس خيرتها بريمي لونغ والتي اف دوزيام لونغ. نديرو كيف كيف لاني. وقتاش جبت الشهادة ديالك، وهنا نديرو السكور باغ اكزومبل. ليسونسيال الى عندك التي اف وعندك الايلتس، شوف لي مليحة منهم ديرها في الاولى. دونك لي مليحة منهم ديرها اللغة ديالك الاولى. نديرو سويفون. expérience dans un métier spécialisé في كندا. نديرو ما عندناش aucun. هذه كيف كيف نديرو aucun. سي دي كيستيون سامبل. تبع برك هذه ليكسبيريونس بروفيسيونال ديالك. دونك نديرو بلي عندنا 3 سنين. هذه ليكسبيريونس بروفيسيونال ديالك كيما قلت لكم الا كانت في هاد لا كاتيجوري، في هاد الجروب 72 و ميتي سبيسياليزي الكتريسيتي اكسيتيرا. سينو هادو الا لقيت السي ام بي ديالك من هادو دير وي، سينو دير نو. هنا نديرو الا سي وي دير شحال من لاني، سينو دير اوكان. هنا نديرو باغ اكزومبل اوكان، ما عندناش هاد لا كاتيجوري. هنا قالك لا سوم دارجو لي ديها لكندا، هنا نديرو باغ اكزومبل 24000 دولار كنديان. شحال من واحد، دونك نروح وحدي سويفون. الى زوج دير زوج، الى ثلاثة دير ثلاثة. هذه تاع لوفر دومبلوا. دونك حنا اللي حكينا عليها نقولو نو، ما عندناش. لا دات نيسونس باغ اكزومبل نديرو 87 جانفي، نديرو باغ اكزومبل 13. هذه ليكيفالونس تاع الدبلوم ولا معادلة الشهادة ديالك. دونك حنا نديرو دوزيام سيكل عطاولنا ميتريز ولا. نديرو سيفون. نتا تتبع من معادل الشهادة ديالك، مديرش في بريفات. ما قبل ما تلحق لي طاب هذه خي قلت لكم لازم يكونوا لي تيست لينغويستيك في يدك و ليكيفالونس تاع الدبلوم في يدك. هذه إلا قريت في كندا بوندون 2 ans à temps plein دونك خطي. ان اكسبيريونس دو ترافاي كندا à temps plein دونك نديرو منكوشيوهاش نخليوها هذه. ان نومبر دو فامي باغ اكزومبل لا بتيت فامي عنده ريزيدون بيرمانون ولا عنده لا ناسيوناليتي كنديان كلشي عليها. سينون الا ما عندكش كامل هادو كلشي على هذه اوكي. نديرو سويفون. ايتا سيفيل نديرو باغ اكزومبل سيليباتير. نتا تبع ليتا سيفيل ديالك. فوالا قالك راك ادميسيبل ا لونطري اكسبريس. دونك كيما قلت لكم الكود هذا خليه عندك باسكو درنا لي زيتاب من قبل ما نحلو لاك لي جي سي. دونك كي ندو الكود هذا نديرو تماك يقول لنا بلي ليطاب هذه جوزتها من قبل. دونك حنا نديرو هذا كوبي نخلوه عندنا ونروحو نكرييو لاك لي جي سي ديالنا. هذه سي بون. دونك هضرنا على نقاط شروط ونقاط السحب تاع الاس سي جي، وشفنا الا راك ادميسيبل راك كيما شفت
راك ادميسيبل. دونك الكود هذا ندوه باه كي نلحقوا ليطاب تاع لا كرياسيون تاع لا كلي جي سي ما نعاودوش ليطاب هذه، شغل سبقناها. فهمت كيف؟ نديرو سي كندا كيف كيف. هنا ليطاب تاع لا كلي جي سي تاع البروفيل ديالك في لونتري اكسبريس تاع اونتري اكسبريس. دونك نديرو فرونسي، نروحو لهنا سو كونيكتي، دونك خيا ان كونت. هنا لي ديبوزي لا دوموند ديالك وتعمر واحد لي فورميلار راك تشوفهم، تعمرهم كامل ودير ديبوزي. ومن بعد الا بعثولك لانفيتاسيون تقبلها وتبعث لهم دوسي فيدرال. المهم حكايه مور هذه تسمى حكايه مليحه مالغري فيها تعب، مي الا بعثولك لانفيتاسيون دونك راك درت افير. نديرو هذه البريميير اوبسيون لا كلي جي سي. نديرو سون ريجيستري، اللي عنده كونت يدخل منا، سينو نديرو سون ريجيستري. هنا نديرو جاكسبت، هنا نخيرو نوت ديتيليزاتور باغ اكزومبل، نديرو يو 1990 إلا يقبلو. نزيدو 2 فوالا قبلو. نكريو المود باس ديالنا. اللي حاب يدير ايميغراسيون لكندا كيما قلت لكم ما كاش خير من لونتري اكسبريس الا عنده ان تري بون بروفيل، دونك ما يكسرش كاع راسو. هادو سي دي كيستيون، هادو الا راح لك من القدام المود باس ديالك ولا تقدر تريكيبيريه بهاد لي كيستيون. دونك خير وحده منا وجاوب عليها. باغ اكزومبل انيمال، ندير دوغ حاشاكم. ما بيرسون ميمورابل ندير يو. indice يو باغ اكزومبل. دات ميمورابل 1990 هاني بك. هادو واش عليهم 1990 0101 indice تاع نيس باغ اكزومبل ليسونس. هادو لازم تشفى عليهم اونكي راح لك المود باس تريكيبيريهم لي كيسيون. اوكي ديري كونتينيوي. هاي لا كلي جي سي ديالنا تكريات، هاوليك اسمو يو 1992. نديرو كونتينيوي. كونديسيون ديتيليزاسيون ندير جاكسبت. هنا ندير الاسم واللقب ديالك باغ اكزومبل يو راهي يو لادريس ايميل ديالك. انا ندير برك باسكو راني نفهم فيكم برك فرونسي. ندير كونتينيوي. هادو لي كيسيون دو سيكوريتي. واش معناتها هذه؟ كي تروح تدخل لا بلاتفورم هذه تكتب الاسم لوتيليزاتور ديالك والمود باس، ومن بعد يطرح لك واحد الاسئله اللي حطيتهم انت، يحط لك واحد الاسئله من هادو اللي حطيتهم انت ولازم تجاوب عليهم. ميزور دو سيكوريتي زياده هذا ما كان. دونك كتب السؤال ديالك هنا وريبوندي عليه. هنا كيف كيف كتب السؤال ديالك وريبوندي عليه، وكيف كيف انسي سويت. هادو ما تنساهمش، كيف كيف هادو ثاني ما تنساهمش. هادو كل ما تدخل لاك لي جي سي ديالك يعطيها لك، يعطي لك واحده منهم. دير كونتينيوي. سي بون انا قريب نكملو. نروحو بريزونتي اون دوموند. هنا تقدر دير تخير اونتري اكسبريس وتجاوب على لي كيستيون اللي جاوبناهم قبيله حنايا. كي قلت لكم اودي شفاو على النيميرو هذا، هاوليك النيميرو هذا شغل انا جاوبت على لي كيستيون هذو قبل ما نلحق لي طاب هذه. سواء ديرها منا اونتري اكسبريس وتجاوب على لي كيستيون هذو كامل منا، سواء كنت جاوبت مقبل وتجيب الكود هذاك تحطو هنا، دير كولي، دير كونتينيوي ويجيب الاخر لي ريزولطا ديالك على واش حطيت مقبل. هنا نون دو فوتر نون دو فامي ندير يو، برينون ندير يو ماسكولين ونديرو سويفون. ايتا سيفيل حنا درنا سيليباتير،
دونك نديرو سيليباتير. فوالا هذه هي سي بون. هاك كرييت لاك ليجيتيم ديالك في لونطري اكسبريس. واش بقالك تعمر كامل هادو باغ اكزومبل ديتاي بيرسونيل تروح له وتبدا تعمر. فوالا تعمر هادو بياس ديدونتيتي فامي بارو كندا الا عندك ولا ما عندكش ليسونسيال هادو كامل تعمرهم. كي تكمل دير اونريجيستري تروح باغ اكزومبل ايتود اي لونغ كيف تعمر كامل الفورميلار هادو لي كيسيون هادو ودير سوفغاردي تونريجيستري وتعاود تخرج وتكملهم كامل هكذا. كي تكملهم كامل تلقى سوماتر ولا ديبوزي لا دوموند ديالك. الا عندك دي بوين كيما قلت لكم فوق ال 450 ولا دونك تستنى واحد سمانه ولا سمانتين يبعثولك انفيتاسيون تو ابلاي، يبعثولك باللي يقبلوك في لونطري اكسبريس ويراسلوك وتراسلهم. ليسونسيال سي دي زيتاب يجو ابري. سينو الا كان السكور ديالك ضعيف باغ اكزومبل في 390 370 ولا سي كيفاش دير كونديدا دي بروفانس ترشيح المقاطعات. دونك شوف كاش مقاطعة من كندا وبعث لهم بالك يقبلوك وهما يبعثولك ومن عندي الاسونسيال. هذيك حاجة واحدة أخرى ثاني حكاية واحدة أخرى. دونك هذا واش درنا اليوم كرينا عرفنا نقاط الشروط تاع 67 بوان كيفاش تحسبهم. قلت لكم عاود دخلوا للسيت هذا تاع كيف تحسبهم. حسبنا نقاط الصح في الاس سي جي وشفنا لادميسيبيليتي تاعك في لونطري اكسبريس وكريينا الكونت تاع لاك ليجيسيل. هذا ما كان والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.